صباح الخير حبيباتي، صباح الورد والياسمين على اغلى مشتركات في قناتي. نرحبوا بالمشتركات جدا، نقول لكم مرحبا بكم في قناتي. اليوم بديتكم بسورة الكهف اللي ننصحكم بها البنات، خاصة نهار الجمعة. صدقوني روعة روعة، داوموا عليها وراح تشوفوا صح الفرق في داركم. خاصة ثاني سورة البقرة يا البنات، كي ديروها كل يوم مع الصباح وتفتحوا هذوك الطواقي، صدقوني يا البنات والله نعمة. جربوها وردوا لي بالخبر. هنا قبل ما نبداو الفيديو نصلوا ونسلموا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. قبل ما نبداو الفيديو يا البنات j'aime j'aime فضلا وليس امرا، واللي مش مشتركة في القناة تشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد ان شاء الله. هنا البنات الفيديو هذا راح يكون normalement بعد عيد الحب، ياك normalement نحط لكم بعد عيد الحب، mais يلاه قال ما قدرتش نخدم له la voix off. انا مشكلتي قالت في la voix off. الفيديو كنت خدمته مونطيتو وكملته، بصح لا قال ما قدرتش ندير لكم la voix off، سمحوا لي. المهم البنات انا درت لكم هذا الفيديو قلت باش نقدر نحط لكم وراه تجهيزات رمضان وش راني نجهز رمضان ان شاء الله، في النقا وفي هاد الحوايج. ان شاء الله راح بعد هذا الفيديو directement راح نجهز معاكم. هنا البنات شوفوا، بعد هذيك السهرة الرومانسية اللي درتها، كنت خليت الحوايج كيما هما، لاخاطش صح كنت تعبانة تعبانة يا البنات. داك النهار كنت خدمت فيه كلش كيما راكم تشوفوا البنات. انا رحت خملت ال chambre تاعي كيما شفتوني، ومن بعد جيت directement للصالون، لاخاطش الصالون خليتها كيما هي. قلت لكم روحوا طول رقدت، غسلت هذوك الماعين تاع العشاء وخليت هذيك الصالون كيما هي. رفدت هذيك الكيكه، كنت رفدتها ودرتها في الفريجيدان وكنا فطرنا بها صباح. ومن بعد خليت الصالون سكرتها وخليتها، قلت صباح نروح نخملها ونغسل هذوك الماعن. البنات انا والله ما نشتي نخلي هذوك الماعن للقدوه، لاخاطش صح اصلا ما نرقدش مليح، ما نرقدش كي نعود عارفه روحي بلي كاين ماعن صح ما نرقدش. mais معليش النهار البنات اللي تحسوا رواحكم تعبانين وماكمش قادرين ما تبدوش تحتموا على رواحكم، ولا اصلا تعودوا تخدموا في هذيك الخدمة شغل فوق قلوبكم. هنا البنات كنت خملت الصالون كما راكم تشوفوا، كنت رفعت كلش القش، لاخاطش بعد هذه راح نرفد كامل الكنابيات، راح نرفد كلش باش نروح نبدا ان شاء الله في ménage تاع رمضان. لاخاطش راهو قريب ان شاء الله، راهو قراب. اللهم بلغنا رمضان ان شاء الله، لا فاقدين ولا مفقودين. البنات هنا كانت عندي commande تاع 40 حبه تاع مقروط. هنا سمحوا لي يا البنات، سمحوا لي لاخاطش سجلت الفيديو من اول حاجة لاخر حاجة، mais كنت محيتو بدون قصد. كنت ندير كي درت المونتاج وكملت قلت باش نقدر نسجل لكم فيديوهات واحدة اخرين، كنت صح راح نمحي من الفيديوهات، رحت محيتو نلقاه تمحالي من الفيديو اللي خدمته واللي كملته. المهم البنات سمحوا لي المرة الجاية ان شاء الله راح ندير معكم كلش بالتفصيل، وراها جاية الايامات وجاية ان شاء الله وراح ندير معكم بالتفصيل، لاخاطش هذه الوصفة يا البنات روعه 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 ويذوب في الفم. انا واش كنت درت البنات راح نعطيها لكم، نقول لكم الوصفة، والمرة الجاية ان شاء الله راح نديرها لكم. كنت درت 3 كيلات تشيشه تاع موله زرقاء، انا ندير 3 كيلات تشيشه موله زرقاء، وندير كيله ناقصه تاع فرينه، وندير لها كيله تاع سمن ناقصه دودوا، ونكملها بالزيت، نتخلوه يفيض هذاك الزيت، ومن بعد تبسوها مليح يا البنات، يعود يخرج هذاك الزيت من العجينة كيما راكم شفتوها دوكا، شفتوها راهي مجموله، كنت لسه ما درت لهاش الماء والمزهر. تخلوها يا البنات تبات نهار كامل، ومن بعد القدوة منها من ذاك، انا كنت البنات كنت خدمتها وقدوه من ذاك باش استعملتها. نتوما قلت لكم خلوها تبات باش هذيك تتنفخ لكم الحبة تاع التشيشه وما تجيكمش معجنه، تجيكم بسه. انا كنت استعملت هذا ال moule هذا اللي راكم تشوفوا فيه تاع المقروط. سمحوا لي البنات والله سمحوا لي صح تعبانة. شوفوا قلت لكم كنت درت كيما وريت لكم الوصفة، ومن بعد القدوة من ذاك ديروا الماء والمزهر. تحبوا ديروا مزهر كامل، تحبوا تقلطوا ما بين ماء ومزهر. البنات راكم عارفين بلي المزهر ما عندوش دركا goût، عاد ما فيش اصلا ريحه المزهر، mais انا درت l'extrait تاع المزهر معناها قاصح ياسر، درتو في وسط كيله تاع ماء، وكنت نجمل بشوية البنات باش العجينة باه ما تشرب لي، ما تيبس، ما تخدمليش برك، باه ما تفزدليش. كنت نخدم بشوية ونشكل، نخدم بشوية ونشكل. نتوما البنات شوفوا. كيما انا. اخدموا خاصة المبتدئات، اخدموا قدر 5 حبات 6 واجملوها بالماء والمزهر وخلوا الاخرى، زيدوا اجملوا بشوية باش ما تقبنكمش. البنات شوفوا كان يتفتح لها même هذا يستعمل ثاني للمقله، تحبوا ديروا حتى مقلي يجي مقلي يجي يهبل ثاني. شوفوا البنات نصيحة، اللي يتفتت لهم المقروط راه يعود مش شارب الكمية تاع الماء الكافيه، الماء الكافي يعود ما هو شارب، ولازم يدي الماء الكافي باش يجيكم المقروط مليح. انتم يولي لكم انتم ما تعركوش، كنتو ديروا في الماء ما تعركوش بالناس، شغل جملوه برك. هنا هذاك الطابع ننصحكم تمسحوه بالزيت ولا بالتشيشه وديروه. هنا شوفوا كيف راه جا، كيف حميمر البنات، يجي احمر احمر. انا راكم تشوفوا معايا في فيديوهات، انا نشتي الحاجة الحمراء، نموت على الحاجة الحمراء، ما نشتيش الحاجة البيضاء. اذا كانت الكوشة تاعي ما خدمتوليش، mais شوفوا كيف راهو احمر، كيف راهو حميمر يهبل يا البنات. هنا البنات الوزن انا كنت درت 36 37، والوزن تاع التمر كنت درتو 13 غرام. للامانة يا البنات انا مالفه ندير 40 غرام العجينة و 16 غرام التمر. يجيكم سواسو، تجيكم الحبة تعمر العين، كي تحطوها لضيافكم ما تحشموش بها. هنا الامانة باش نلحق 40 حبه كنت سقرت لها في الحبات، لاخاطش كانت هي اللي جابت لي السلعة. شوفوا هنا العسل الاول اللي درتو كنت بعثتولي، كانت شاريته تاع نونوز، وانا هذاك الزوج اللي وريته لكم اللي حميمر شفتوه كيفاه داير يجي يهبل كيما شفتوه. راح نشاركها معكم ان شاء الله في تجهيزات رمضان ان شاء الله ندير معكم هذا العسل، لاخاطش انا نستعملو في رمضان في اي حاجة مع عسل نكون نديرها ولا حاجة نكون واجد. هنا كانت شرات لي هذا الكاوكاو بذوق ال pistache ولون ال pistache. بنات انا للامانة موالفه نخدمو هذايا، نخدموش، راح نوريكم الطريقة ثاني تاعو. اللي تحب نوري لها الطريقة تاعو تكتب لي في التعليقات نوري لها الطريقة تاعو. هنا شوفوا البنات كيفاه on dirait راهو مقلي، ماهوش طايب في الكوشة، مادي لون واحد ذهبي احمر، روعه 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 صدقوني يا البنات، يهبل يهبل يهبل. راح ندير لكم طريقه بالتفصيل وبالتفصيل الممل ان شاء الله. على بالي بلي موعدتكم بياسر وصفات، وكاين اللي قالوا لي خدمينا ياسر وصفات، mais ما قدرتش. سمحوا لي البنات والله سمحوا لي، صح راني في راني ندير لكم في هذا المونتاج وراني مانيش في وعي، لاخاطش قداه حاجة صرات معايا في هذو النهارات. معليش الله راح نرجع لكم بقوة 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 بفيديوهات ان شاء الله يا ربي. ادعوا لي برك ان شاء الله بالشفاء، لاني صح راني في حاله. وهنا البنات هنا كنت شفتوني درت هذاك الاخر المقروط جاي simple وما فيه حتى حاجة كما راكم شفتوا، اي وحده تقدر ديرو صدقوني وينجح مع اي وحده، وطريقه ناجحة مليون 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 بالمية هاد الطريقة. هنا شفتوا درتو في هذا les nappes، كانت هي اللي جابت لي هذو les nappes، جابت لي كلش، انا ما كنتش شريت، كانت هي جابت لي كامل هذيك السلعة وانا كنت خدمت لها. شوفوا même درت الوزن تاعو 37 36، بصح جاء كما راكم تشوفوا، جاء معناها حبته مقدره وحتى هك وما تحشميش بها، mais بالطريقة اللي كنت موالفه نديرها انا ثاني تجي روعه روعه. هنا البنات قولوا لي انا راني مع الخلعة تاع الاختبارات، جاتني شغل خلعه تاع الاختبارات مع هذاك مع رمضان، مع صدقوني راني في واحد الحالة ما عرفتش كيفاش حتى ننظم وقتي. قولوا لي انتم كما راكم ديروا مع اولادكم، كيف راكم تراجعوا معاهم، كيف راكم. انا بنتي سنة اولى، mais جاني هذاك الخوف الشديد، بما انه اول طفله هاي تقرا واول اختبارات ليها، صح راني مخلوعه. ربي ان شاء الله ينجح كامل وليداتنا، وان شاء الله يا ربي يكونوا في المستوى ان شاء الله، نديروا اللي علينا والباقي على ربي سبحانه، واللي تجي من عنده هذيك هي الزينة. ان شاء الله راه جاي رمضان، ان شاء الله ندير معكم، نحاول ندير معكم تجهيزات هكا خفيفة. قلت لكم الله قال مانيش راهم normalement الاختبارات راهم في 7 مارس، هذيك هي باش نراجع لبنتي وباش نحط معاها. هنا شوفوا حبيباتي المقروط كيفاش يذوب، روعي. ان شاء الله يا ربي شوفوا كيفاش نجح. même التمر هذاك ماهوش مليح. هذه هي اهم حاجة. وعياني mais خزروا يذوب مع هذيك التشيشه، صدقوني يا البنات، روعه روعه روعه. جربوا هذه الطريقة وما كنتش رايحين تندموا، اكيد رايحين تدعوا لي بهذه الوصفة اللي اني عطيتها لكم. الى فيديو واحد اخر ان شاء الله. هنا حبيباتي كنا لحقنا نهاية الفيديو. هنا نقول لكم حبيباتي اسمحوا لي، على بالي باللي ما طولت الغيبة عليكم، وما تنسونيش يا البنات بال j'aime وبالتعليق هذاك المحفز اللي صح يطلع لي ال moral منه. نقول لكم تهلاو في رواحكم، وان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله. نقول لكم مع السلامة.